بغيت في هذا النهار هذا اللي هو كيأرخ ل 26 في شهر 5 في 2025، بغيت نأرخ هذا الفيديو اللي هو عيد الميلاد ديالي، اللي هو نفس الشهر عيد الميلاد ديال الام ديالي. الام ديالي الله يرحمها. بغيت نقول ليها في هذا النهار اللي انا وياها كنتلاقاو في هذا الشهر، ونحن من برج الجوزاء انا وهي. كنشكرك ميمتي انك زرعتي فيا بزاف الحوايج قويين، وخليتيني نكون صبوره ونكون مكافحة ونكون مناضله كما ناضلتي انتي، كما صبرتي انتي، حيت انتي دوزتي شي حاجات خايبين بزاف، دوزتي شي حوايج واعرين واعرين بزاف ما تقدرش تستحملهم اي امراة، ومع ذلك كافحتي ونهضلتي وربيتينا حنا تبارك الله 5 د البنات وولد واحد، والحمد لله قرينا وخدمنا وتزوجنا ودرنا وليداتنا. قلتي لي يا الوالدة ديالي كوني ديما غادية مستقيمة، كوني ديما غادية في الصراط المستقيم، وربي عمره ما يخيبك. مي تعمري قلبك بالله عمر ربي ما يخيبك، وما تخلي حتى شي واحد يحطمك، وما تخلي حتى شي واحد يدمرك. كوني ديما مع الله، وكوني ديما كديري داكشي اللي عليك واللي قالوا الله وقالوا الرسول، والله ربي ما يخيبك. في هاد النهار ميمتي الحبيبة كنقول لك كل سنة وانت طيبة، وان شاء الله انت في الجنة، حيت متي نهار الجمعة والناس كلها كتشهد بانك امراة طيبة، وكل شيء كان كيبغيك، وانت اللي غسلاتك. قالتنا الام ديالكم فيها علامات مبشرين بالجنة، كانت جسم مطيع وطيب وبيضه وكل شيء. الله يرحمك في هاد النهار ميمتي، كل سنة وانت طيبة، وكل سنة وان شاء الله انت في الجنة، ويا رب الحقني بها وانا مسلمة يا رب، رغم انني كبيرة وشارفه واليوم انا كملت 54 عام، ولكن الام عمر واحد ما كيشرف عليها. الام كتبقى ام وخا تكون عندك العكاز. الله يرحمك ميمتي في هذا النهار، والله يجعل قبرك روضة من رياض الجنة، ويا ربي يسمح لي الا كنت قصرت في حقك، حتى في اخر المطاف مرتي واحد المرض صعيب. حنا كنا ولاد كل واحد في بلاد، كل واحد في مدينة مع ولادو مع العائلة ديالو، ولكن احنا كنا ديما كنحماقوا عليك، وانا كنبغيك وكنموت عليك. والله يرحمك ميمتي، والله يلحقني بك مؤمنة مسلمة في هذا النهار، وكل سنة وانت طيبة، ويا رب عيد ميلاد سعيد. واخا راكي متي والله يرحمك، انا كنعتبرك شموتي، انت ديما عايشه في قلبي، وديما عايشه في روحي، وديما كنتفكرك، وديما حيت انا كنشبه لك بزاف المعطيات حتى في الملامح. الله يرحمك.